السلام عليكم طلابنا. راح يكون موضوعنا اليوم لمختبر الأسبوع القادم. خاف أكو ملاحظات ما لحقنا إنه نناقشها أو بعض المعلومات نرجع لهم بسرعة. مختبر الأسبوع القادم كان essay of copper، عفوا مختبر الأسبوع الماضي كان essay of copper sulfate. كان الهدف من التجربة determine the concentration of copper sulfate in a given sample. ال principle of titration. هنا ال principle of titration هو جزء منه إنه ال method of titration اللي هو redox iodometric method، لكن هذا ما يكون كافي تقول redox iodometric method و based on oxidation of iodine by copper ion، أو تقول coperic ion أو copper plus 2 which is reduced to copper plus 1 أو copperas ion، وتكتب المعادلة مال reduction of copper with the liberation of iodine. فبهذا الشكل أنطيت فكرة عامة عن ال principle of titration. تريد تضيف شيء إضافي and the iodine liberated is titrated with the sodium thiosulfate. بهذا الشكل اكتملت الفكرة. يعني ال principle يعتمد على الميثود ووياها ال basis of this method. بالنسبة للبروسيجر ما نحتاج نحكي عنه. لكن عندك مجرد انه البوتاسيوم ثايوسيانيت ينضاف قبل الاند بوينت. الهدف منه انه liberation of the potassium iodide by the reaction of the copperous iodide with the potassium thiocyanate. ملاحظة أخرى هنا، أغلب اللي اشتغلوا من طلابنا لاحظ أنه الإند بوينت ما يكون cloudy white، وإنما الإند بوينت يكون cloudy greenish أو pale greenish color، يكون لون cloudy على لون أخضر باهت. في الحقيقة هذا اللون الأخضر بسبب ال formation of the chloride ion copper chloride اللي هو CuCl2 coperic chloride بسبب وجود الكلور في المياه. وهذه النقطة انطتنا الإند بوينت يكون cloudy green color. فقط حبيت أنه أذكركم بهذه الملاحظة على مود تكون عندكم فكرة عن هذا اللون اللي ظهر لي. في وقت المختبر صراحة ما لحقنا أنه نحكي بهذه المعلومة. أما الكلاودي كلر فيكون متعلق بالستارش، إضافة الستارش. لحظة هنا change the color, add 5 طبعا 3 to 5 ml of starch to change the color to blue black. هنا what's the type of indicator use? Starch use as indicator. Why the color change? The color change due to complex form with the iodide ion. Support your answer with equation. خلينا نشوف equation to support our answer. Support your answer with equation. الإيكويشن ما موجودة في هذا المختبر. نروح للمختبر اللي هو قبل صوديوم ثايو سلفيت. خلينا نشوف الإيكويشن وين موجودة. تلاحظ إنه المادة مترابطة. Support your answer. هاي الإيكويشن I2 plus I ينطيني I3. فهنا هاي الإيكويشن لازم تكتب إنه reversible equation، والستارch form a complex with the I minus 1 with the iodide ion.
فكرة خلي نفتح سلايد ونسجل لنا فد كم ملاحظة. iodide أيون iodate أيون iodine تراي تراي iodide. بس التراي ايودايد هو I 3. بالنسبة للأيودين هو I 2. بالنسبة للأيوديت هو IO 3. بالنسبة للأيودايد I minus 1. نتلاحظ خلينا نعدل شوية صورة سوبر سوري سوبر سكريبت. الفكرة نعدلهم بهذا الشكل ويكون شغلنا بهذا الاتجاه. one. الفكرة إنه هذا طبعا سب سكريبت، هذا اي او 3 سوبر سكريبت. سوري هذا يكون سب سكريبت لكن سوبر سكريبت بالفكرة اللي سب سكريبت والشارج يكون سوبر سكريبت اللي هو ماينس 1. الفكرة إنه اي او 3، فبس على مود نكون واضحين بهاي الملاحظة، عندنا سب سكريبت بعد سوبر سكريبت، مو موضوع النقاش. المهم يكون هذا أب، يعني عندي ايودايد ايون I minus 1، ايوديت ايون IO3 minus 1، ايودين يكون فقط I2 فقط. أي تراي ايوديت اللي هو يكون متكون بالإكساس أوف أيودين. نرجع لمختبرنا اللي كنا نحكي عنه. هنا اللي مطلوب من عندنا والشيء المهم إنه تفهم اللي دا يصير شنو. Why we use excess of iodine مثلا. Use excess of iodine to react with the copper sulfate. Copper sulfate act as oxidizing agent in acidic media to liberate copperic iodide and potassium sulfate. Copperic iodide will be unstable, converted to copperous iodide and liberate the iodine. So, excess of iodine to excess of the potassium iodide to release iodine. هنا released iodine نضيف نريدها, then the released iodine react with the iodide ion to release I3 to form triiodide. هاي الخطوة مو موجودة في هاي السلايد، خلينا ناخذها من السلايد السابق على مود تكون الصورة. ليش نرجع بالرسمة ونشتغل مو موجودين، أنا جاهز. كوبي وبيست. هنا تلاحظ هاي الخطوة why we use excess of iodide to prevent photo decomposition of iodine. نفس الحكي اللي في المختبر السابق. To prevent photo decomposition of iodine. ونفس هذا إذا جيت قلت ليش الستارch to form a complex with the iodide ion shifting their reaction toward. فهنا يكون باتجاهين وليس باتجاه واحد. Shifting the reaction toward by both direction. بهذا الشكل.
هنا صار عندي الكلام حول الأيودين وصار عندي الكلام حول الستارش. فعرفت ليش ضفت الستارش، ليش ضفت أكسس أو بوتاسيوم أيودايد. أوكي، صارت الفكرة واضحة بهذا الاتجاه. فعرفت ليش ضفت الأيودين، ليش ضفت الستارش بهذا الشكل. تلاحظ أنه المختبرات متداخلة، والمهم عندي من اللايبريتد أيودين أنه راح يتفاعل ويا الصوديوم ثايوسلفيت to release sodium iodide and sodium tetrathionate. هنا الكبر سلفيت يكون oxidizing agent و to oxidize iodide ion to release iodine sodium thiosulfate to release to produce or to give sodium iodide with the sodium tetrathionate. هسه صار عندي واضح الفكرة ليش استخدمت excess of potassium iodide، ليش استخدمت الكبر سلفيت. الكبر سلفيت هو راح يكون الأوكسدايزنج ايجنت، وأيضا يكون عندي شيء واضح، انه لازم اعرف شنو الاوكسيدنت، شنو الريدكتنت، شنو الانالايت، شنو الستاندرد سوليوشن. Type of reaction redox iodometry. What's the type of reaction? Redox iodometry. What's the oxidizing agent? Copper sulfate. What's the reducing agent? Sodium thiosulfate. Why their action performed in acidic media? To liberate the iodine. بس تضيف شوية. In acidic media, copper sulfate react with the potassium iodide to release copperic iodide. Then the copperic iodide will unstable, uh, decompose to give copperous iodide and iodine. The iodine back titrated with the sodium thiosulfate. بهاي الفكرة البسيطة نوصل إلى اللي إحنا نحتاجه. مجرد أن عرفت هذه النقاط نكون مسيطرين على الموضوع مالتنا بشكل جيد. بالنسبة للكيميكال فاكتور 1. الكيميكال فاكتور احنا هنا نحتاج 0.1 من 0.1. 0.1 من الكبر نحتاج equivalent من الكبر سلفيت لكي يتفاعل ويا الصوديوم ثايوسلفيت. فهنا الكبر معادل للصوديوم thiosulfate. For one equivalent of copper react with the sodium thiosulfate عن طريق release of iodine. وعليه one equivalent sodium copper sulfate equal to one equivalent sodium thiosulfate. ونكمل المعادلة بأنه نحول هنا للنورماليتي ونحول هنا للجرام، ونوصل إلى نقطة الدريفيتيف. في حال إذا إجاك سؤال 1 mol of 0.2 أو 1 mol of 0.3، مجرد اللي عملية راح تجريها في هذا الجانب كان يكون هذا 0.1 احنا نريده في 0.2 فنضرب في 2، أو أريد 0.3 أو أريد 0.5 أو أريد 10 normal 10 normal العفو نريد 1 normal، نضرب هذا في 10 ونضرب هذا في 10. بهذا الشكل راح نكون غطينا المختبر بشكل سريع. يبقى الكومن تايب اوف ايرور. ايضا نحتاج انه ناخذ فد ملاحظة سريعة عن الايرور. كان يكون الكالكوليشن ايرور او الكونتامينانت او الامبيوريتيز او الايجنت اوف ذا titrant او improper preparation of titrant او improper titration أو الستارش ما يكون prepared readily أو volatility of the potassium of the iodine أو not keeping the reaction in the dark أو incomplete stopping of the flask. كل هاي ممكن تأثر. إلى هنا أعتقد كانت مراجعة كافية للمختبر السابق. شكرا لحسن الاستماع. مع السلامة.